السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كما سبق لي وصورت معكم الجزء الاول، كنا وقفنا على هذه الخدمة هذه، كملت بها الدورة حتى رجعت لنفس المكان، وغادي نصور معكم ان شاء الله هذا الجزء هذا، الجزء الثاني. هاد ال col البنات راه ساهل، غادي ندير فيه ان شاء الله ثلاثة ديال الاجزاء، راه ساهل في الخدمة ديالو، غير السطر الاول والثاني وما الثالث والسطور الاخرين راهم متشابهين. المهم البنات كما شرحت لكم راه هذا ال col هذا مازال غادي نطويه على وجه الثوب. الان البنات نرجعوا للخدمة ديالنا، غادي نخدم فوق كل غرزه حشو غرزه حشو. بقات لي هنايا وحده وغادي نكمل، وبقات لي الغرزه الاخيرة ما كنخدموش فيها البنات نهائيا، الغرزه الاخيرة ما كنخدموش فيها، كنقزوها وكنخدموا السلاسل. قرب لكم الخدمة هانتوما، نتمنى ان هاد التصوير تكون واضحة. هاد الغرزه هذه البنات الاخيرة ما كنخدموش فيها، كنخليوها كنقزوها ما كنخدموهاش، وكنديروا سلسلة سلسلتين، ثلاث سلاسل، اربع سلاسل، خمس سلاسل، ست سلاسل، سبع سلاسل، وكنخلي هاد السطوره كاملين البنات. هاد الاعمدة اللي درنا وهاد السلاسل اللي درنا في السطر الفايت كنخليوهم ما كنخدموش فوق منهم، وكنخليو واحد الغرزه، كنمشيو لهاد الغرز الحشو اللي درنا 21، كنخليو الغرزه الاولى، كنمشيو لثاني غرزه كنخدمو فيها، كنمشيو لثاني غرزه البنات وكنخدمو فيها غرزه حشو، كنخليو الاولى كنمشيو للثانيه وكنديرو غرزه حشو اولى. هاد الكروشيه خصنا نبدلو، شي وحده في البنات عوجات ليه الراس، حيت هاد الكروشيات والو عندهم هاد الراس هذا رهيف والو، غير كتقيسيه كيتعوج دغيا. كنمشي وكندير فوق كل غرزه حشو غرزه حشو، فوق كل غرزه غرزه. بغيتو تحسبوا يا البنات تحسبوا، راه غادي تلقاو 19 غرزه، حيت كنخليو واحد الغرزه من هنايا وكنخليو وحده من هنايا. فهاد الغرز اللي خدمنا 21 نوليو نلقاو 19 غرزه. نتوما ما بغيتوش تحسبوا، لكم الاختيار، سوا حسبتوا سوا ما حسبتوش، يعني نفس النتيجة نفس العدد، حيت كنخليو واحد الغرزه من هنايا وكنخليو وحده من الغرزه من الجهة المقابلة. كنستمر بنفس الطريقة فوق كل غرزه حشو غرزه حشو اخرى تنوصل لاخر غرزه ما كنخدمهاش. هاد السطر هذا البنات نفس الطريقة حتى هو، وراه مختلف تماما على السطر الاول. وبالنسبة للسطوره يعني الثالث والرابع والخامس، يعني كلهم غادي يكونوا تقريبا نفس الخدمة، غير تفهموا طريقتها وصافي غتولي نفس الخدمة. كنخليو اخر غرزه البنات ما كنخدموهاش، كنقزوها وكنديروا 7 ديال السلاسل. الا كانت يديكم مرخوفه بحالي راه كديروا 7 ديال السلاسل. كنتو كتخدموا الخدمة تكون مكروزه، ومن الاحسن انكم ترخفوا يديكم في الخدمة وتخدموا بكل طلاقه باش الخدمة ديالكم تجيكم مقاده وتجي هي هذيك، ما تجيكمش مكروزه. ديما الخدمة فاش كتكون مكروزه كتجي خايبة، ولكن في الغرزه زيروها بحال هاد غرز الحشو زيروهم يجيو واقفين ويجيو مقادين، ولكن الخدمة في السلاسل تكون مرخوفه وتكون مقاده وتكون الضربة حدا اختها باش تجيكم الخدمة مقاده. كنديروا 7 ديال السلاسل وكنخليو داكشي اللي خدمنا كاع في السطر الاول، دوك 2 سلاسل و5 ديال الاعمدة و2 سلاسل، وكنخليو معاهم واحد الغرزه من هنايا ومن هنا، وكنرجعوا نوليو نخدموا فوق كل غرزه غرزه. هذا هو السطر الثاني، وهذه هي الطريقة باش غنخدموا هذا السطر هذا البنات. غادي نستمر بنفس الطريقة نخدم هاد الخدمة هذه فيها غير هاد السلاسل نقفزوا بهم هاد الخدمة هذه باش نبقاو نقصوا هاد غرز الحشو يبقاو يتنقصوا لينا، وفي نفس الوقت نفتحوا زواقه اخرى. بعد ما كملت السطر ديالي ورجعت البداية ديال العمل ديالي، غادي نلاحظوا البنات شنو غادي ندير. غادي نخلي اخر غرزه كما شرحت لكم دائما، هذه كنخليوها، كنخليو اخر غرزه دائما، اخر غرزه كنخليوها ما كنخدمش فيها نهائيا، وكندير 2 سلاسل وكنمشي لهاد السلاسل اللي خدمت في السطر الاول، في السطر الثاني عفوا، 7 ديال السلاسل كنعمرهم ب 14 عمود. دائما هنايا في السلاسل كنديروا ندوبلو العدد. درنا 6 عمرو ب 12، درتو 5 عمرو ب 10، درتو 7 بحالي عمرو ب 14. دائما كندوبلو السلاسل، كندوبلو في الأعمدة عدد السلاسل اللي خدمنا. كنخدم 14 عمود في نفس السلاسل اللي هما 7 ديال السلاسل، وهذا هو السطر الثالث. غادي نستمر بنفس الطريقة باش غادي نخدم هاد السطر هذا. كنعمر ب 14 عمود، يعني هذه هي الإضافة اللي كتكون هنايا. هنايا البنات راني كنفتح زواقة وكنقص من هاد غرز الحشو باش تلاقى لي على شكل مثلث. هذه كتوسع وهاد الاخرى ديال غرز الحشو كتضيق وكتجمع باش تجمع لينا على شكل مثلث. يعني حنا كنسدو زواقه وكنفتحو في نفس الوقت كنفتحو زواقه اخرى. بعد ما كملت 14 عمود كنخدم نفس الخدمة اللي خدمت في الجانب الايمن كنخدمها في الجانب الايسر. يعني جوج سلاسل غادي نخدمهم وغادي نخلي واحد غرزه حشو وما غاديش نخدم فيها. غادي ندير سلسلتين، سلسلة اولى سلسلة ثانية، وكنخلي واحد غرزه حشو كيف العادة. كنمشي لثاني غرزه حشو. بهذه الطريقة كنستمر فوق كل غرزه غرزه حتى تبقى لي الاخيرة، وكنخليها بنفس الطريقة ما كنخدمش فيها نهائيا. لاحظوا البنات هنا راني كنفتح زواقه وهنايا كنسد زواقه. بالنسبة لغرز الحشو راهم غاديين وكينقصوا. هذا هو السطر الثالث عفوا. غنبقى مستمرة حتى نكمل الدورة ديالي كاملة بنفس الطريقة. فوق كل غرزه غرزه، ما كنخلي حتى شي غرزه. البنات حاولوا ردوا البال راهم كيبانوا غرز الحشو راه باينين. دائما خدموا فوق كل غرزه غرزه. فوق كل غرزه غرزه حتى نوصل للغرزه الاخيرة بنفس الطريقة، ما كنخدمش فيها نهائيا. دائما لا في الاول لا في الاخر كنخليو ديك غرزه حشو ما كنخدموش فيها، هي اللي كتجمع لينا الخدمة ديالنا ديال هاد غرز الحشو باش يجيونا على شكل مثلث. كنخدم حتى كنوصل هاد السلاسل البنات، وكنخلي اخر غرزه ما كنخدمش فيها كيف ما شرحت لكم البنات. كندير جوج سلاسل وكنخلي هاد الغرزه هادي ما كنخدمش فيها، وكنلوي الخيط على الكروشيه وكنمشي لهاد 7 ديال السلاسل وكنعمر ب 14 عمود. عمود ثاني، عمود ثالث، ثم عمود رابع. انا خدامه وانا كنحسب في الاعمدة حتى كندير 14 عمود، وكنرجع ندير جوج سلاسل كما درت في الجانب الايمن نعاود نديرو في الجانب الايسر، وغادي نستمر حتى نكمل هاد السطر هذا، ونتلاقاو ان شاء الله في الجزء الثالث ديال هاد الخدمة هادي باش تخفاف عليكم الخدمة ويجيكم الفيديو قصير وتفهموا، باش الاخوات اللي ما فهمتش تعاود دير تكرار الفيديو تتفهم مزيان. وكنظن ان الخدمة راها سهلة ما تحتاج انها دير اعاده للفيديو. وان شاء الله نتلاقاو في الجزء الثالث ان شاء الله، هو فاش غادي تكون الكماله ديال هاد الزواقه هذه، وهي فاش غادي تبان وغادي توضح الزواقه. الان مازال ما وضحتش، ولكن في السطور الجاي ان شاء الله غادي توضح لكم. غير مجرد اننا نخدموا هاد السطر اللي جاي صافي غادي تفهموا الزواقه ان شاء الله.